السلام عليكم الدراري، اليوم غادي نهضروا على ايمن سيمباي. بالنسبة اللي ما كيعرفش، ايمن سيمباي هو يوتيوبر مغربي مشهور بمحتوى الرعب، المغامرات في الاماكن المهجوره. راه مشهور هو. نهار 11 يونيو هذا الشهر هذا 2025، هذا هو النهار اللي رجع فيه بعد غياب طويل، ورجع بواحد الفيديو فيه 4 دقائق كيشرح فيه شنو وقع ليه في ديك الفتره، وانا غير نلخص لكم داكشي اللي قال وصافي. ايمن سيمباي راه مازال حي الحمد لله. بالنسبة للوقت اللي غاب فيه وهاد المدة الطويلة اللي غاب فيها، غير باش يرتاح من اليوتيوب ويرجع لارض الواقع. واكثر الفيديوهات اللي كيدير راه كتطلبوا ساعات، ساعة طويله، وصعب ديك المحتوى اللي كيدير، وعليها هو دخل la fac يقرا ويعمر الوقت ديالو، حيت اليوتيوب هو اللي كان كيدير، هو حرفته. الدراري اللي كيسولوا واش باقي غيدير فيديوهات ورجع القناة ديالو، راه باقي غادي يرجع غير شوية الوقت ويبدا في القناة الكبيرة ديالو اللي وقيلا واصله مليون. واذا عجبكم الفيديو وصلتي حتى لهنا، كتب عوده ايمن في التعليقات وغادي ندير لك قلب، وكتب اي فكرة في بالك نقدر ندير عليه فيديو، راه كنقرا التعليقات كاملين. تهلاو.